السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم همام كثير، رجعنا لكم فيديو جديد. فاليوم لعبتنا هي دوفيس بوغو. لعبة مرة يعني مظبوطة. الحين هشرح لكم فكرة اللعبة. انت عبارة عن هذول العصافير الصغيرة. فأول ما تبدأ يعطوك 4. ولازم تدافع عن البيضة هذه. لازم هذا الوحوش لازم تدافع يكون استولى على هذا، يكون استولى على البيضة، يكون أخذها. فلازم ما أخليهم ياخدوها، ولازم أدافع عن لا طبعا هذا يخكريه هذا. فهذه فكرة اللعبة، لازم تضربهم يعني وتدافع عن يا ليل انضرب. اوكي، حيجوا 3. بوم بوم، شوف بوم. اوكي، يجيك هذه البيضة. ايش فايدتها؟ هذه يجي لك كذا اول لما تنتقل للمرحلة الثانية يجيك ويصيروا اسرع، يعني ينزلوا اسرع. هذه البيضة ايش فايدتها؟ وهذا الوحش شوفوا كيف لما تضربه زي سلايم، يعني زي سلايم في ماينكرافت. يتحول ل4 بعدين 3. اوكي، لا يلا اوكي. طبعا استنى، ايوه شفت هذه تطلع لك لما تنتقل دحين على مرحلة. يا ليل هذا الكريه والله اكرهه. لما تنتقل على المرحلة الثالثة يعطوك زي كذا، فشي حلو يعني. يا اخي انت موت. اوكي، موتوا. يعني لما البيضة هذه لما تنعزق، يعني مثلا يجيك واحد قوي تحطها يموتوا كل اللي في الشارع. هذا لو حطيتها هو يتكهرب وانا هذا قوي ما يمدينا عليه. فحضغط البيضة، شوف ايش حيصير. خلاص مت. بس تضغط. لا يا اخي جبت فلوس والله اني ابله فلوس، ما تستفيد منها شيء، بس يعني ممكن. هذه صعبة. هذا كريه. كفو. روح. لا تخليه يجي. لا قتلته. ايوه يلا بس. نعم انت موتوا كلكم. هذا سهل، هذا يموت بسرعة. يس. ايوه جبت واحد ثاني، بس يا ريت البيضة جاتني. لا هذا كريه. لا هاي شوف لك دحين ايش ده. بسرعة. يا شباب والله ما ادري كيف سويتها، بس سويتها. كفوا علي. يا سلام والله اني شنب، قسم اني شنب. لا شيل. الله علي شلتهم على طول يا حبيبي. تعال انت موت تخلصنا. لا يا ليل ايش ده. ول لا خلاص خسرت والله. صعب والله زي كذا، يعني ينزلوا لك كثير. اوكي دحين نعيدها. شوف يا رب ندينا فوز. يا سلام. اوكي. لا والله اني ابله. راح السكور حقي. شايفين هذا 6. لا كان نفسي اخذ البيضة. شايفين هذا 6 اللي 11 دحين 12 13 14 صار راح دحين 2 3. هذول يعني شوفوا هذا البرتقالي هنا
بس راح. شايفين 2 صاروا، شايفين 4 صاروا هنا. هذا تستفيد منه ايش؟ يعني يعطيك بس سكور. لما يتكمل هذا الهيت، يتكمل يصير اخر شيء يجيك ايش؟ يجيك دحين نشوف. ما يجيك شيء صراحة، والله تفشلت، حسبت انه حيجينا شيء. كومبو يجيك كومبو، بس ما تستفيد شيء يعني من الكومبو، ولا تستفيد شيء، بس يعني زي السكور، يعني تعرف نفسك كم ضربة أخذت. والله صراحة ما أعرف إذا له فايدة ولا لا، بس أظن ما له فايدة. بس هذول الأغبياء هذول، لا راح علي، هياخذ لك لا خذ لك البيضة. هذا يا شباب مرة قوي يا أخي، مو فلوس الله يهديك. لا يا ليل هذول الخياس. أوه. يا سلام قتلته، والله اني شنبت. اوكي شيل. تخسي انت. بوم. احلى الشيء هذول احلى الشيء. انا يعجبوني هذول. لا بس حخسر. لا يا سلام يا حبيبي، ما يعدي. هذا رب له سلايم الكبير. جاب سلايم اصغر. لا بسرعة هنا. لا يا سلام اصلي علي، مع انه كان بيض احسن لي، بس يلا. لا بسرعة يس اصلي علي. اوكي لا يهو. ايوه شيل بسرعة. شيل. ايوه انشال. ولا جاني هذا. ولا ايوه شيل هذا. شيل هذا، وهذا شيله، وهذا شيله. يا ليل ايش دولة. اخر شيء يجيني هذا ابو فوق. كفو عليه. لا يا شيخ. كفو عليه والله. يا ليل يا اخي ما ابو فلوس، بلا استهبال، ما ابو فلوس. اوكي هذا حيتفقع. لا اوه يا سلام والله كفو علي. والله نفسي اوصل، والله يا شباب والله وجهكم وجه خير علي. قبل ما اسجل ما كنت اوصل حتى المرحلة الثالثة، كنت اخسر دائما المرحلة الثالثة والثانية بس. لا الثالثة والرابعة، اكثر شيء كنت اوصل الرابعة. الخامسة والسادسة لا ولا مرة وصلتها. الخامسة والسادسة. لا يا اخي بسرعة يا اخي الله يهديك. طيب اوكي. طبعا شباب في ناس يسألوا ليش بطلت الفيس كام. يا اخي احس يعني يضيق علي اللعب يعني، ما احس يعني مرة كويس. اكتبوا لي في التعليقات اذا تبوني يعني ارجع الفيس كام. تشوفوا وجهي، ترى وجهي ترى مو مرة حلو. اساسا مسوي فيديوهات انا على، لا يا اخي طلقت عليها ابا بيضة. اوكي يلا. طبعا يا شباب اللي محسب انه اللي محسب انه حظل كذا على التصوير الجوال، لا ما حظل على تصوير الجوال. يعني ما حظل اسوي تصوير العاب، بس العاب جوال. لا حالعب العاب ثانية. يا سلام سلالي. حلعب العاب ثانية. لا بيضة يس بيضة اخذت. حلعب العاب ثانية يعني زي مثلا، يعني لما نجيب لابتوب ان شاء الله حاشتري لابتوب، بس لما نجمع فلوسه، لما نجمع حقه. والله غالي اللابتوب. بي سي طبعا ما ابغى، عشان يعني ما احسه مرة البي سي يعني عشان اسجل وين ما ابغى. انا اسجل دائما في الصالون حقنا. لا
ايوه، اسجل انا دائما في الصالون، فدائما يعني محل التسجيل حقي في الصالون. أوه أوه أوه، موت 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 يا كلب، يا موت. استريح. لا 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 لا, لا. ايوه هذا كفو عليك. دحين احنا امورنا في التمام. اوكي شلناهم. لا والله اني ابله. لا يا ليل، كيف ذا؟ لا لا يا شيخ، لا يا شيخ، مو هذا اللي يذبحني. طب يلا يا شباب، قبل خير خلاص ننهي المقطع. طيب يا شباب، ابغى اقول لكم كم حاجة. اكتبوا لي تحت في التعليقات العبها، يعني العاب مرة حلوة على الجوال، يعني العبها على الاندرويد طبعا، لا تحط اللي لعبة على الايفون، على الاندرويد. بيضة ايوه. اكتبوا لي العاب وان شاء الله، ان شاء الله بشوف عنها اذا طلعت مرة حلوة يعني. اوه اوه اه اه يلا. اوكي شيلناهم، شيل هذا وشيل هذولا. السلام. اوكي يجيب هذا. اوكي صار معايا يعني 5، فكويس. شيل هذولا. لا والله اني ابله، راح السكور حقي. خليك تقرب علي يا حيوان. وخر وخر. يلا يلا شيل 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 شيل. يا سلام، شيلوا شيلوا شيلوا. يا واد خسي انت هو يا واد. اوه اوه لا يا لا، شيلوا هذا ابله. لا يا عمي، مين قال لك؟ اوكي هذول لا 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 يا اخي، ام الخياس ام الخياس. اوكي يا شباب خلاص. اوه ايش هذا؟ هلا والله، يمديني افك هذولا. اوه انا فاتح هذولا فاتحهم انا، بس هذا ليه ما فتحته؟ اوكي اوه هلا والله، يمديني افتحهم. طب ايش استفيد؟ والله ما ادري، بس مع الوقت اعرف يعني. هلا والله يمديني افتح اشياء كثير. اوه معقولة يمديني اغير لون البيضة يعني؟ يمكن اخليها برتقالي، اصفر، ازرق. اوه طلع لي هذا الشبح جديد يعني. اوكي خلاص. خلاص شباب، هنا وصلنا لنهاية الفيديو او المقطع. اتمنى تدعموني بلايك، واتمنى تنشروا المقطع يعني. فبس مع السلامة. طبعا يا شباب قبل اكتبوا لي اسامي العاب وبس. كان معكم ماما مونكس دي.